شرب الكحول في الأماكن العامة وخلال السياقة، بحشيش والدفع بالعملة المحلية، تصوير الأماكن المعينة، تدخين في بيلاروسيا، دخول وخروج بيلاروسيا عن طريق البار وروسيا، وتعامل مع أطفال البيلاروسيين والمخدرات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ شو أخباركم؟ اليوم عندنا موضوع جدا مهم. أنا صراحة ما أدري كيف ما صورت هذا الفيديو من قبل. فاليوم نناقش قوانين، قواعد، شروط، أشياء اللي كل سائح وكل زائر وكل ضيف في بيلاروسيا عليه أن يلتزم بها. فبعض الأشياء اللي راح أقولها لكم ممكن أن تبدو بالنسبة لكم تافهة في بعض الأحيان، بس أنا ما أقول أي شيء بدون سبب. أنا مع فريق ولبي ومع جميع المرشدين ناقشنا هذا الموضوع واكتشفنا الأخطاء الأساسية اللي ترتكبها السائح أو الزائر العربي عند زيارة بيلاروسيا. إن شاء الله راح تستفيدون من هذا الفيديو. ارسلوا هذا الفيديو لجميع الأصدقاء الذين يخططون في زيارة بيلاروسيا، واضغطوا على سبسكرايب ولايك، وأهلا بكم في قناتي بطاطا بيلاروسيا. لنبدأ من الزبالة. بيلاروسيا دولة جدا نظيفة، والبيلاروسيون أيضا يحبون النظافة بشكل كبير. فحتى مؤخرة السيجارة، ما أدري كلمة صحيحة ولا لا، وعلكة نرميها إلى سالة الكمامة. إذا رميتوها على الأرض يعني أكيد شرطي ما راح يجي وما راح يعطيكم الغرامة، بس راح تحصلون على نظرات المستغربة من مواطني الدولة. هذا أعطيكم 100%. النقطة الثانية وأعتقد أنها جدا مهمة، شرب الكحول في الأماكن العامة وعند سياقة السيارة. فالشرب الكحول في الشوارع وأماكن غير مختصة ممنوع في بيلاروسيا. فإذا الشرطي شافكم وأنتم شاربين شيء من البوتل أو من الكاس وهناك كحول، عليكم الغرامة. الغرامة بسيطة مش كثيرة، ممكن 10 أو 15 دولار، بس انتم ما تريدون أن تضيعوا وقتكم في مركز الشرطة وما تريدون هذه المشاكل كلها. فلذلك إذا تبغون الشرب لازم يكون في المطعم أو في المقهى أو في البار أو في بيتكم. أما شرب الكحول عند سياقة السيارة، فبالنسبة للبيلاروسيين حتى لو شربوا نصف البيرة، كمية الكحول جدا بسيطة. الغرامة هي تقريبا 500 دولار، ويأخذون رخصتك لمدة 3 سنوات. أما الأجانب فبالتأكيد يعني تدفعون الغرامة وتحصلون على الترحيل من الدولة واحتمال حظر من دخول بيلاروسيا مرة ثانية، بس راح تسببون المشاكل الكثيرة للشخص اللي أجر لكم السيارة. فلذلك إذا قررتم أن تشربون في بيلاروسيا عليكم أن لا تسوقوا السيارة، خذوا السائق مع السيارة أو استخدموا تكاسي أو باصات أو مترو. البحشيش للجراسين. تعرفون إيش؟ في بيلاروسيا رواتب الجراسين في الشهر تساوي 250 دولار، والفاتورة اللي تحصلون عليها ما تشمل أي بحشيش لهم، مش مثل يعني الدول العربية. فلذلك عندنا عادة أو قانون غير مكتوب أنه نخلي في حالة أكيد كانت خدمة ممتازة أو جيدة نخلي عندهم 10% من المبلغ. مثلا إذا مبلغ يطلع 20 روبل تخلون بحشيش روبلين، تمام؟ هذا لأنه والله مساكين يعني راتب جدا قليل ويعتمدون على هذا البحشيش. في حالة الخدمة كانت سيئة باي. راح تقدرون يا شباب أن تصرفوا ريال سعودي أو درهم إماراتي في بيلاروسيا، فلذلك عليكم أن لا تجيبون العملة المحلية إلى هنا. هنا يمكنكم صرف دولار أمريكي، يورو وروبل روسي في البنوك. هذه نقطة واحدة. نقطة ثانية،
ما تقدرون تدفعون في المقهى أو في السوبر ماركت أو للتاكسي بالدولار، لا، يقبلون فقط روبل بيلاروسي. فلذلك يمكنكم استخدام بطاقة أو يجب عليكم أن تمروا على البنك وتصرفوا دولار أو يورو وبعدين تدفعون بروبل بيلاروسي. هذا قانون الدولة. في حال قرصون أخذ منكم دولار ومش روبل عليه غرامة ممكن $1000. دخول وخروج بيلاروسيا عن طريق روسيا وعن طريق الحدود البرية. يمكنكم دخول وخروج بيلاروسيا بدون فيزا. أنا أتكلم الحين عن مواطني الخليج والاتحاد الأوروبي، فقط عن طريق مطار مينسك الدولي، وليس، أيضا ملاحظة جدا مهمة، ليس عن طريق روسيا. فإذا قررتوا أن تجون إلى بيلاروسيا عن طريق أوكرانيا مثلا بالسيارة، لازم عليكم أن تحصلون على الفيزا البيلاروسية مسبقا. في حال قررتم أن تجون إلى بيلاروسيا عن طريق موسكو حتى عن طريق المطار، فهذا الشيء ممنوع، مستحيل. أيضا لازم عليكم أن تحصلوا على فيزا بيلاروسية مسبقا في السفارة البيلاروسية. فلذلك ممنوع مرة ثانية دخول بيلاروسيا وخروج من بيلاروسيا عن طريق الحدود البرية وعن طريق روسيا حتى عن طريق الحدود الجوية. ممنوع في بيلاروسيا تصوير عدة المباني مثل مبنى المخابرات أو محطة القطار. قوانين غريبة أحيانا. فإذا صورتوا والشرطة شافكم يجي يطلب منكم أن تمسحون هذه الصور والفيديوهات. إذا ما مسحتوا بعدين عندكم مشاكل. فلذلك يعني قاعدة موجودة، بس إذا مسحتوها على طول ما في مشكلة. ممنوع التدخين في بيلاروسيا في الأماكن اللي مش مسموح التدخين فيها. مثلا هنا عندما أدخل إلى المقهى تشوفون صالة الكمامة وما تشوفون أي علامة اللي تمنع لكم التدخين. في هذا الحال ممكن أن تدخنون. أما إذا شفتوا مثلا عند محطة الباص أو أصلا باص ستوب أو في المطار أو أي مكان ثاني فيه علامة ما تسمح لكم تدخين، ما تدخنوا. شرطي، غرامة، كل شيء من جديد. يعني في هذا المجال بيلاروسيا جدا جدية. أيضا مش كل الأماكن، قصدي مطاعم وبارات ومقاهي اللي مسموح فيها تدخين شيشة تسمح تدخين السجاير العادية. غريب كيف شلون، لأنه شيشة ريحتها مش مزعجة، ما تخلي يعني ريحة مش طيبة لمدة طويلة، لأنه هذا الدخان من السجاير حتى يعني يخرب على الأثاث. أما يعني ريحة الشيشة ودخان الشيشة ما يخرب. فلذلك كذا قوانين عندنا، ندخن فقط في الأماكن اللي مسموح فيها التدخين. عليكم ألا تناقشوا الأسعار في الفنادق أو في مثلا في سوبر ماركت أو أي مكان فيها الأسعار الثابتة. في دولتنا ناس غير متعودين على هذا الشيء. إذا صير ثابت هو ثابت، ما تقدرون تنزلون. فلذلك يعني الشيء نوعا ما غير مقبول، ناس يستغربون. سياقة السيارة عند البيلاروسيين الأولية عند المشاة. إذا تشوفون هذا ممر للمشاة بدون إشارة، الأولية للمشاة. فلذلك لما تسوقون السيارة شوفوا لا تصطدموا بأي شخص اللي في طريقكم، لأنه معظم البيلاروسيين يشوفون طريق للمشاة ويمشون كذا، أغاني، موسيقى، ما أدري إيش، ما ينتبهون بالسيارات، لأنه يعرفون أنه كل السيارة راح تسمح لهم هذا المرور. الآن على فكرة عند حديقة غوركي، هذا حديقة الأطفال، فوالله نقطة جدا مضحكة وحلوة ولطيفة، بس لازم أقولها لكم. أطفالنا ووالديهم مختلفين عن أطفالكم، فهنا ردة فعل والديه ممكن يكون غير متوقع. لما انتم تحاولون ان تلعبون مع الطفل او تبصوه، لانه انا اشوف كذا يعني ردة فعلكم
يا شوكولاتة بيضة يا خوخ، أبي أبوس أبي أكلها ما أدري إيش. في ثقافتكم هذا الشيء جدا عادي، في ثقافتنا 70% من أمهات وأبواب يعني باباز ما راح يقبلون هذا الشيء ويخافون يأخذون الطفل ويمشون. فلذلك إذا تبغون أن تلعبون مع هذا الخوخ الجميل لازم أن تسألون أول شيء إذن والديه. مخدرات عقوبة في بيلاروسيا تبدأ من 10 سنوات لو كنت أجنبي أو بيلاروسي. فلذلك أسوأ مكان تروحون إليه وتبحثون عن الحشيش هذه بيلاروسيا. روحوا جورجيا، روحوا هولندا، أي مكان، بس مش بيلاروسيا. والله العظيم ما يستاهل. في كحول كافي، ما تحتاجون إلى حشيش في هذه الدولة، فلذلك خلوها. أوكي؟ فمعظم الشغلات اللي قلتها لكم كانت يعني بسيطة سهلة، صح؟ مش صعب واحد يلتزم بها. لبعض الناس معلومات كانت كلها جدا واضحة، بعض الناس اللي ما سافروا كثير إن شاء الله استفادوا من هذا الفيديو. نحن ننتظركم في بيلاروسيا. أرقام التواصل بشركتي، شركة أولى بيل، سيارات، فنادق، مرشدين، كل شيء في انتظاركم في بيلاروسيا. وأشوفكم قريبا ومع السلامة.